العربية ايه طيب؟ صح اللي انت بتعمله ده، صور خلي الناس تشوف اللي بيحصل. صور والله. عربية المطافي. يا حريق هو جاي يطفي الحريقة ولا جاي يرش عليهم مية؟ مين اللي ده؟ مين ده؟ انت سواق العربية؟ لا ده انا كنت عايز اخدها وانا شايلها. ده بتاع اسعاف. مين اللي سايق العربية؟ الناس اللي ظاهرين. عايزين منها ايه؟ هيولعوها. انتوا اسعاف يعني؟ ممكن الناس ما هو هيجروا بس لو العربيه دي ولعت الدنيا هتبقى خراب. يولعوها ليه؟ ومين اللي حط لهم العربيه دي كده وسابها؟ الناس بتوع المطافي كانوا جايين يدخلوا راحت لهم. فين سواق العربية دي؟ ما هم ضربوه عشان جاي يدخل. عشان جاي يدخل حريقة يضربوه؟ يا اخوانا ده فلوسنا، ده فلوسك وفلوسي وفلوسنا. ومين اللي سايقها ده اصلا؟ خلي بالك العربيه دي. العربية بتاعتك لو رحت.
العربيه؟ ده بتاع المطافي؟ لا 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 بتاع المطار. امال ده مين؟ بتاع المطار وقعوا نزلوا سابوها. وديها فين يعني؟ المطافي رش على الناس ميه. صوروا تصوير احنا صورناه هو الغلطانين. بهدلونا، ده بيرموا علينا اساس لا دولت ورش على الناس. لا احنا جينا صراحه مشيناهم. احنا مش عايزين. مش هم جايين يطفوا ايه؟ يطفوا ايه؟ وفي حاجه محرومه مفيش حاجه محرومه. هو جاي عشان الحادث. الناس بقى جاي عشان ايه؟ الحادث اللي حصل ده. هي جايه تشوف حاجه اتحرقت تطفيها. الناس هجمت قالت لا يا عم احنا مش عايزين. طب هتودوا العربيه فين يا جماعه؟ لا ليه شرطه. اي يعني اي ده رايح بيها فين يعني؟ لا اما يا جدعان نسلمها للشرطه لا اما بقى نخش كده على اللي عملوه ده النهارده. هي العربيه دي كمين؟ والله مش العربيه دي مفيش حد هم راميينها كده. جون ضرب واحد من معانا بالليل، اثنين خدوهم جوه طلعوا لما كانوا بيلعبوا كوره ما اعرفش في اثنين ماتوا من عندنا صح. ده النهارده هو كل الحوار